نازلين بالبطاطين يلا عشان نسيب على جوه. يلا ايوه كده. قلنا نغسل البطاطين قبل ما نروح ايه نجيب حاجتنا، فنزلناهم لماما بما ان بقى عندها غساله اكبر. السلام عليكم. ازيك يا خالة ام وليد؟ الحمد لله. كل سنه وانت طيبه. كل سنه وانت طيبه. مالك نجحت؟ ندى نجحت. يا لهوي ايه ده الانوار دي؟ بتعملي ايه؟ استنى اجيب لكم يا ماما. صايمه؟ تقبل الله ان شاء الله. بعت اجيب فراخ ما لقيتش. مش عارفه ده موسم اللحمه بياخدوا فراخ ليه؟ لا في ناس ما بتجيبش لحمه بتجيب فراخ عادي. قلت لها كده. يا خالة ام وليد اهي. الله يا حبيبتي. الناس بيسالوا عليك يا خالة ام وليد. ربنا يخليهم يا رب. كل سنه وانتم طيبين. وانت طيبه يا رب. ربنا يخليكم يا رب. الله يخليك يا خالة ام وليد. لقيتش. وبتعمل شوربه خضار. بتعمل شوربه خضار ولا سوتيه ولا ايه؟ صوتي كده بفضي الفريزر لقيت عندي مشروم. كنت جايباه طبق كده احط زي ما هو. اعمل ايه؟ مش حاجه اعملها. لا انت مالك بتحب المشروم بس انا دورت لها على فراخ بلدي ما فيش، كله شطه ببدري. كله شطه؟ شطه وبدري مش عارفه ليه. كله بياخد الفراخ بدل اللحمه. يا يويو. هي الفراخ نفسها يا مولود الفراخ نفسها غاليه. طبعا. والله الفراخ بقت غاليه. انا اعمل ايه طيب؟ تعالى اوريك صفة على التليفون كانت بتعمل ايه. Y la cosa suena ra. Soy tu papá. كنا امبابة بس الدنيا زحمة قوي قوي. الراجل نزلنا اخر النفق بس نخش بس كده عند المحلات بعد كده يحلها حلال. دورة البطاطين دي حلوة. انا اول مره اعدي عليك لما انا رايح جاي عليك. هو انت زعلانه ليه اتولدت بيت؟ بس ده مش اوفر كده، ده نص فوق بس بنص. ويلا يلا الكركات حلوه قوي. لا ما احنا ممكن نشوف ده تقيل. الازرق ده حلو. ده؟ طب استنى. قوي واللي جنبه وروني كده. بص ده قصير من قدام وطويل من ورا. نجيب كوتشي من عندهم بس حلو قوي. لا شكلهم حلو.
الناس اللي بتسأل على المقاسات المحيرة موجودة هنا في امبابة الرياضي، شارع امبابة الرياضي اللي هو بصوا كأنكم رايحين كده عند المنيرة عند سوق الفاكهة، هو الطريق نفسه اللي بيبقى رايح على شارع الوحدة وكده يعني تقريبا يعني. بعد النفق يعني بنطلع من النفق بنلاقي نفسنا في شارع امبابة الرياضي. حلو. التيشيرتات اللي عايزاها كلها اهي، بصوا التيشيرتات دي الاخر لقيتها اهي الحمد لله. شوف اخرتها معملة. كاروت ده المحل اللي بنجيب منه حاجات الاطفال بس حلوة قوي. لا بس لسه الاطفال دي حلوة قوي. هجيب واحد زي ده. بص بتاع الجيش ده مع المصيف. شوفوا ده قصته حلوة. ده حلو قوي على فكرة. اللون ده حلو قوي. ملك بص انا في الحته دي. هنا تشيكن مراعي اللي بنيجي فيه كل مره. ننزل فيها امبابه اهو الاوردر، وجبنا شويه الحاجات دي لما نروح بقى نوريها لكم. قاعدين بقى في الدور اللي فوق خالص ده كله بقى تكييف بقى وهدوء كده. في فوق تاني يعني. بصوا ما شاء الله، بس عشان ما نجيبش بس حد من اللي قاعدين، الناس كلها قاعده تحت. بس بصوا راك يا ملك، اكتر حاجه بتحب تاكليها هنا ايه؟ كله. وانت يا ندى؟ وانت يا ندى اكتر حاجه بتحب تاكليها هنا ايه؟ تشيكن. وطبعا ندى ما بتحبش الكول سلو اصلا، فلا مش مشكله. مستحيل تاني. السلام عليكم. بس لسه سخن. طب ماشي كده الصوصات بقى. نلبس الجبنه بقى. الباقي هنا بقى، الباقي هنا. على هنا. بصوا اهي المنيو اهو. استنوا مش باينه.
اصورها لكم بقى، استنى. يعني جاي بس مش باينه. خلصنا في تشيكن مراعي ووريتكم المنيو. هنروح فيصل لان في حاجات مش موجوده هنا اللي هم عايزينها. هنطلع بقى على فيصل دلوقتي. على فين؟ على محل اسمه ديجا، واحنا رايحينه معين عشان خاطر في بناطيل معينه هي عايزاها. رايحين بس في شارع الملك فيصل مستنيين الاوبر. الدنيا اتزحمت قوي. شكله حلو قوي. ديجا، هننزل محل ديجا ده. وصلنا في محل ديجا وماشيين، جات لنا مين بقى؟ اهي اللي هتشوفوها ملك ملوكة أولا أهي. المرة اللي فاتت قالت لي حطي فلتر، حطي ايموشن. المرة دي قلت لها والله لو طلعتي ما هحطي ايموشن. عشان طبعا من ولادها وخاسة وكده. لا والله يا عسل. بصوا احنا تعبنا فهنجيب كده شوية حاجات وهنروح بعد كده بقى. تاني مرة كانت دودو هتيجي بس قالت لي مش فاضية بفرش. فتتعود بقى إن شاء الله المرة الجاية نعمل لكم تجمع كلنا. خلي بالك مكشرة ليه؟ لا خلينا حاجة تانية. الترنج ده ب 1100 بس حلو قوي. هو ده هيبقى كده عليك. نجيبه. بصوا ده مقاس البنات. بالراحة بالراحة. انا والله هاخده. بصوا انا جنان ده. ده حلو قوي. وعلى فكرة هنا ده الفوشيا أحلى. أيوة بوثق السرقة. بكام ده؟ هيجي مقاسي. ده ب 1100 وده ب 1100. ماشي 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 ماشي. خلصنا فيصل ونزلنا على ارض اللواء تاني. انا شويه كده يا جماعه هطفش من العيال دي فعلا. اللي عاوز يطفش معايا يجي. هقول لكم على الخاص كده احنا هنطفش هنروح فين. على العموم احنا كده رحنا امبابه فيصل، دلوقتي ارض اللواء. هنخلص هنا وهنروح على طول ان شاء الله. بس جبنا حاجات كتير قوي. لما اروح بقى هوريها لكم برضه في نفس الفيديو باذن الله. يا رب بس تكونوا سامعين. ها ايه اللي بلاش تخش. مفيش حاجه اصلا. روح اجيب كرافت. عامله لي نسياوي.
روحنا البيت وقلت بقى اوريكم المشتريات بالمره، ما رضيتش ان انا اعمل لكم فيديو تاني. هنقول بسم الله. نبدا بايه؟ بصلوني ايه الاسعار بتاع التشيكن مراعي؟ مش عارفه اصلا كانت واضحه ولا لا. روعتيني. هنقول بسم الله. بصوا كده، دي التيشيرت اللي احنا جبناها اخر حاجه في امبابه اهي. الكم بتاعها متخيط مش متساب كده، تمام. ده كان الواحد ب 285 ولا 275؟ 200 حاجه و70. 275 اهو. ده قطن وخامته حلوه. انتوا شفتوا اصلا الاشكال. ده فين بقى؟ فتح سرور، فتح سليم. شفتوا انتوا النص بتاع فتح سليم والمحل اللي هو فيه لبس رجالي اللي هو المقاسات الكبيره. ده اول محل جنب المحل ده على طول، اسمه جوكر اهو. 160 شارع امبابة الرياضي امام فتح سليم اهو. ودي ارقام تليفونهم، استنوا. طبعا كان في بقى الوان تانية واشكال تانية، بس ما اعتقدش ان ده يجي مقاسي ده. يعني ده المقاسات اللي هي ايه، لو واحده ست مش تخينه يعني ومش رفيعه برضه حلو. المقاسات المحير حلوه قوي ماشي. ده اول حاجه. بصوا هنسكر لكم الهدوم واحده واحده. ودول جبناهم من محل تاني اهو. دول لك، دول جبناهم من دول جبناهم منين يا ولاد؟ من اللي قابلته قدامه هو من امبارح. ده دول جبناهم لما رحنا المره اللي فاتت صح؟ ده من مسكن 1000 مسكن. من من 1000 مسكن. من 1000 مسكن ب 260 الواحد اهو. ده ب 260 وده ب 280 عشان ده بكم. ده بكم كامل مش تلت. ماشي. ده انا عماله اوريكم تيشيرتات لان احنا جبنا شويه تيشيرتات كويسه يعني اهو. ده بتاع ندى. ده الواحد ده بكام كنا جبناه؟ مكتوب عليها اكيد في لا مش مكتوب. ده ده 250. بقى اللي جبناه من امبارح. ده ب 250 جبناه مع الدرس. مش عارفه مع الدرس ده بس مش عارفه. وجبنا معاه ده ب 250 الاولاني. ده ليا انا، ده ليا انا وهم يعني عشان ده مقاسه كبير. ده ب 350 طبعا اللي هو اللي عامل زي المحجر بس ده لونه روز يعني عامل زي المحجر زي الاسود في بس ده اللون اللي هو الروز يعني. ده بتاعي. ايوه ده تكقوى والله بتاعي. الحق. ثبت والله بتاعي. لا استنى والله العظيم بتاعي. مفيش. احنا قلنا ماما قالت حلو فقلت انت قلت بس احنا الثلاثه. ايوه انت فضلت سنه جنبنا تقولي لنا اجيبه ولا ما اجيبش. اسكتي بقى مش عارفه الوحيد ده. ماشي. ده من محل اسمه اسد موجود على طريق امبابة الرياضي. اشتريت منه ده. هننصب عليه. اشتريت كمان منه ده. الدرس ده بتاع ندى اهو. عامل زي اللي عند ملك عندها زيه بالظبط بس لونه ازرق. واحلى حاجه فيه ان هو برباط من الوسط. درس طويل. كنت عايزه تجيب الاسود بس انا اخترت لها اللون ده. شكله حلو. ده بكام؟ انا بقيت انسى ليه؟ يعني 400 300 400 لا 300 400 500 كان 300. اقول لك ليه؟ عشان احنا جبنا من الراجل ده حاجات ب 1070 وراح قال لي 1370. ده ب 300. ما عشان نزلك ما نزليش حاجه. لا ما نزليش حاجه. ده 350 والله ب 300 350 والله 300. استنى اجيب لكم بقى الحاجه. ما لا جبنا من عند نفس المحل برضو. ده لي انا. دي بدله 3 قطع بنطلون اهي. اللون اللي هو النبيتي او العنابي او البروجاندي ده ولا اسمه ايه؟ برجندي اهو. اهي. حد يفتح طيب. القطعه الثالثه اللي هي الاندر شيرت لونه ابيض.
دي ب 450 او ب 350 حاجه زي كده مش فاكره. تمام. في حاجه تانية اهي، انا بحاول بس ان انا اجمع لكم كل حاجه من حسب مكانها يعني. دول من ارض اللواء. هو كروب توب بس رياضي شويه وخامته حلوه جدا. شفتوا انتوا الخامه الناعمه الطريه قوي دي؟ الواحد ب 400 ماشي. وادي الاسود اهو بتاعه، الخامه بتاعته حلوه قوي. بصوا مش خفيفه ومش مش ناشفه، التقفيل بتاعهم حلو. ده من ارض اللواء، كان موجود منه اللون ده واللون ده بس، وكان موجود بقى اشكال تانية. الواحد من ده ب 400. ده اللي احنا جبناه من جيجا اللي هو فيصل. من اول فوضى ده الشكل بتاعه. طبعا كان فيه اشكال كتير، كنت يقول لي ده واسع قوي، اقول لكم لا والله ده مش واسع، ده مقاس 30 مقاس ملك. الواحد من ده ب 470 صح؟ لا 470 470. احنا جبنا 2، واحد لملك وواحد لسلمى صاحبتها، تقريبا كده التيكت محطوط على التاني. ماشي. ده برضو من فيصل، ده ب 1100. وانا عارفه هتطلع لي ناس كتير قوي يقولوا لي ده غالي جدا ومش عارف ايه، بس يا جماعه هو خامته حلوه يعني، تقفيله حلو وخامته نفسها حلوه. الخامه بتاعته مش خفيفه اهو، الخامه بتاعته مش خفيفه اهو. التقفيل بتاعه حلو، حتى الستيكر ده مش بيتشال، حلو قوي اهو. ماشي. ده بتاعنا وده بتاعنا. ده بتاع ملك، 3 قطع. القطعة اللي هي من تحت الاندر شيرت شكلها كده، وعليها البنطلون. صح، ده بتاع الوقفة صح؟ تعالى ننزل اصلا. تعالى ننزل نودي لك الكرسي اهو. النهارده؟ يلا. ماشي. ودي القطعة التالتة، دي بتتلبس فوق فوق الاندر شيرت بتاعهم، اللي هي بتبقى عاملة كده يعني، شكلها هي شكلها كده، هي رسمتها كده اهي. ده برضو ب 1100. وعامة هي دي اسعار الترنجات يعني. هاتي يا ندى ده. احنا لما كنا في شارع ضياء سألنا على واحد زيه يعتبر، كان ب 900، كان قطعتين وكان كبير. ده بتاع ندى الاسود اهو. بس الجيب ده اسود جميل قوي. ماشي. وادي الاندر شيرت بتاعه برضو ابيض، وفوقيه التيشيرت زي كده، بس هو مش باين اصلا، بس ايه هو هيبان في اللبس عامه اهو. ومن ورا الرسمه بتاعته ايه ده في رسمة؟ تمام. والبني زيه بقى. يعتبر ده اخر حاجه جبناها. ده ليا انا اهو اهو، شكله حلو. ده ب 220. وجبت للبنات، بس البنات لبسوه نزلوا بيه. تمام. احنا اصلا اخرنا تصوير الفيديو ده لان احنا رجعنا، البنات نزلوا عند عمتهم فما كانوش موجودين معايا يعني، فلما رجعوا بقى عملنا الفيديو. دي الحاجات اللي انا اشتريتها. قولوا لي رايكم في الحاجه اللي جبتها وفي الاسعار. انا اشتريت من باب حاجات، ومن فيصل حاجات، ومن ارض اللواء حاجات، وكده الحمد لله خلصنا. طبعا احنا مش بنشتري طرح لان احنا عندنا الطرح موجوده يعني. انا عندي طرح اللون الفاتح موجود والغامق موجود وكل الالوان موجوده عندنا. ممكن بس يعجبنا طرحه واحنا تحت بنجيبها، لكن احنا اصلا ما نزلناش لمحل طرح ولا شفنا حاجه. يا رب يكون الفيديو عجبكم. يلا كده خلاص فينيش. اشوفكم بقى على خير، والسلام عليكم.